ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض الطحينه في البيت. انتوا عارفين الطحينه دي مهمه، بنعمل بيها جبنه، بنحطها على، بنعمل سلطه الطحينه مع السمك، اي حاجه يعني. ماشي. فقلنا النهارده بنحطها على الجبنه القديمه، بنحطها على العسل الاسود، فايه مطلوبه في البيت على طول يعني. فاحنا قلنا النهارده نعملها بطريقه سهله وبسيطه، ومكوناتها كلها عندنا. ماشي. هنجيب سمسم، مالي كوبايه سمسم اهي، المج ده قدها دقيق، قدها زيت. انت عايزه تضاعفي الكميه ضعفيها براحتك. هتعملي مثلا كوبايتين سمسم، يبقى كوبايتين دقيق كوبايتين زيت. ماشي. الاول انا بجيب سمسم ابيض وبحطه على النار في طاسه ألمونيا، واسخنه كده، اديله تسخينه يعني، زي هحمصه بس مش هحمصه قوي. اول ما الاقي الطاسه سخنت معايا، احط ايدي كده الاقيها سخنت، بروح شايلاه على طول. ودي نفس الحكايه، هديله تقليبه كده على النار في الطاسه برضو ألمونيا، عشان الحاجات الهواء اللي فيه يروح، ويبقى ايه حلو خلاص. ومعايا ذره ملح. ماشي. هبدأ بقى ايه اطحن الاول السمسم بتاعي في المطحنة بتاعت الخلاط. خلاص. احنا هنطحن يا حبايبي دلوقتي السمسم اهو. دي طحنة كمان. اطحنه كويس. كده انا طحنت السمسم بتاعي. هحط بقى زيت الاول في الكبه، احط نص كوبايه الزيت الاول. ماشي. وبعدين هديها لفه الزيت الاول لوحده، وبعدين احط السمسم واحط الدقيق ونشتغل بقى. ودلوقتي يا حبايبي انا حطيت الزيت، هديله بس خلطه كده لوحده. بس كده. احط بقى السمسم، واحط الدقيق، واحط ذره الملح، ونشغل الكبه تاني. خلاص. كده يا حبايبي انا حطيت المقادير كلها، وهبدا اضرب في الكبه. الله على الجمال، شايفين اهي الطحينه. شايفه شكلها؟ اسم الطحينه اهي. نضربها شويه كويسين عشان ايه الحاجه
تمتزج كلها مع بعضها بدقيق والسمسم والزيت. بس خلاص كده الحمد لله عملناها طحينه اهي. هنفضيها بقى في البطرمان بتاعها وهوريك السمك بتاعها عامل ازاي. ورجعت لكم يا حبايبي. بصوا الطحينه بتاعتها اهي. بص القوام بتاعها اهي. عايزه اقول لك بقى ريحه السمسم جميله خلاص اهي. والقوام بتاعها جميل احلى ما نجيبها. بصي من بره مش مكلفه. بصي اهي الطحينه دي بقى ولا مش طحينه؟ طحينه ماشي. الحمد لله اهي جميله ومش مكلفه وما بتاخدش وقت خالص، واي وقت هتحتاجيها هتلاقيها. تقدري تضاعفي الكميه زي ما انت عايزه، وسهله جدا صدقيني. مش ما فيهاش حاجه صعبه. اعملي الخطوات بالظبط هتطلع معاكي حلوه. خلاص اشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله. ما تنسيش تعملي لي لايك وشير وتعملي اشتراك في القناه واعملي لي تعليق كده حلو زيك. انا مش عارفه انتوا مش بتعلقوا ليه يعني. علقوا لي واعملوا لي لايكات. اعملوا لي لايكات يعني هتخسري ايه؟ اعملي لايك واعملي شير. ماشي اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. اشوفكم على خير. باي.